رسالتي. أهلا بكم مجددا على متن هذه الرحلة. أفراد الطاقم اليوم يأتون من 15 بلد ويتحدثون 14 لغة. الرجاء عدم التردد في طلب المساعدة منا في أي وقت خلال الرحلة. مرحبا بكل أعضاء إميريتس كاورز وأعضاء نائبين كونتس المسافرين معنا. يمكنكم تشغيل الواي فاي والتواصل على شبكة هونير، كما يمكنكم استخدام أجهزة الحاسوب المحمولة الخاصة بكم عند الدفع على رفع تحزمات المقاعد. يمكنكم أيضا استخدام هاتفكم المحمولة وبيع الخلوية الخاصة بكم. جميع رسوم التجوال سيتم احتسابها ضمن مخباتكم المزودة. أو إنكم متصلين مع قنوات الأخبار المباشرة والقنوات الرياضية على برامج الترفيه آيس. بالنيابة عن طيار الإمارات وأفراد الطاقم أتمنى لكم جميعا رمضان كريم. نتمنى لكم رحلة سعيدة معنا اليوم. أرجع عدم التردد في طلب المساعدة مني.